السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم غادي نشوفوا شحال شاط ليا في السيمانة الثالثة ديال افريل، وغناخذوا مصروف السيمانة الرابعة والاخيرة ديال افريل ان شاء الله. وقبل ما نبداو الفيديو ما تنساونيش عافاكم من الاشتراك ديالكم وبقاو معايا، ويلا نبداو الفيديو. الفيديو ديال اليوم كيف ما قلت لكم غادي نشوفوا شحال شاط ليا في السيمانة الثالثة ديال افريل. donc بالنسبة لهاد السيمانة كان المصروف ديالها هو 110 ديال الدراهم، donc شاطت ليا 50 درهم، وشاطت ليا في الصرف 10 ديال الدراهم. donc انا هنايا غنقول لكم كل حاجة ديالاش. normalement 50 درهم شاطت ليا من l'enveloppe ديال هدى، donc ما استعملتهاش بقات كاملة، و10 دراهم شاطت ليا من 60 درهم ديال ال transport. ولكن هنايا ما غاديش ندير هادشي، ما غاديش ندير هاد الفلوس كاملين في l'enveloppe ديال rollover، حيتاش كاين مشكل في l'enveloppe ديال ال transport. donc شنو غادي ندير؟ غادي نشرح لكم. بالنسبة لهاد 10 دراهم فهي غتمشي حيت هي شاطت من ال transport، غترجع l'enveloppe ديال ال transport، حيت انا اصلا هزيت 60 درهم من ال transport، واخا عارفه راسي ما غاديش نخدمها كاملة. donc انا خدمت 5 ايام وشاطت ليا 10 دراهم، فهي غترجع لل transport. بالنسبة كيف ما قلت لكم transport، انا غادي نرجع ليه دابا. هاد 10 دراهم غتمشي لل transport اللي déjà بقات ليا فيه غير 10 دراهم، وانا السيمانة الاخرى ديال افريل غادي نخدم فيها 5 ايام، يعني خاصني 50 درهم، يعني بقات خاصني هنايا 30 درهم. donc هاد 30 درهم غادي ناخذها من هاد 50 درهم هادي اللي شاطت، غناخذها من هنايا، وغتبقى ليا اذا 20 درهم. هاد 20 درهم اللي غتبقى هي اللي غادي نحطها في l'enveloppe ديال rollover. كيف ما كتشوفوا هنايا معايا كنت انا programmيت للسيمانه الثالثة والرابعة غير 40 درهم و 30 درهم، ولكن انا صدقت خدمت 5 ايام 5 ايام، يعني 50 درهم 50 درهم. هنايا علاش احتاجيت الفلوس. donc بالنسبة للسيمانه الرابعة فهي فيها 50 درهم ماشي 30 درهم، انا عندي غير 20 درهم، ce qui fait غناخذ غنكمل 30 درهم من هنايا، وال 20 درهم اللي غتشيط هي اللي غادي نحطها ان شاء الله في l'enveloppe ديال rollover. donc هنايا غادي نحط 50 درهم وغادي ناخذ 20 درهم اللي صرف. اللي غادي نحطها donc هذه اللي غنعتبرها شاطت ليا في السيمانة الثالثة ديال مارس، وغادي نحطها في l'enveloppe ديال rollover اللي غتولي عندي فيه 135 درهم في ثلاثة السيمانات الاولين ديال افريل. donc كيف ما كتشوفوا راه حصيصه زوينة بالنسبة لهذاك المصروف اللي عندي، puisque انا ما كنديرش مصروف كبير لكل سيمانه، فراه كيشيط ليا راه تقريبا كتشيط ليا قريبه من النص. donc غادي نقيد هنايا بالنسبة للسيمانة الثالثة، شاط ليا من l'enveloppe ديال هدى 20 درهم، و total اللي ولا عندي في rollover 135 درهم. دابا غادي نمشيو باش ناخذ مصروف السيمانة الرابعة، وباش نسجلوا هادشي في la liste ديال شهر افريل. donc قبل بالنسبة للسيمانه الثالثة فانا كنت دايرة في transport 40 درهم، ولكن خديت 60 درهم. donc غادي نعتبرها 60 درهم وخسرت 50 درهم حيتاش خدمت 5 ايام. بالنسبة لل meals ففيها zéro puisque كان رمضان، وهدى ما خسرت منها والو، بقات عندي 50 درهم. ما خسرت منها والو، بقات عندي فيها 50 درهم. وبالنسبة لل transport كنت خديت 60 درهم، خسرت 50 درهم، بقات لي 10 درهم. بالنسبة لل rollover. السيمانة الثالثه، ال budget كان هو 110 دراهم اللي هي 60 زائد 50، 110 دراهم. خسرت منها، شاطت لي 20 درهم، donc خسرت منها 90 درهم. هادشي بالنسبة للسيمانه الثالثه. ودابا غندوزو باش ناخذ مصروف السيمانة الرابعه. donc بالنسبة للسيمانه الرابعه، transport درت ليه 50 درهم. بالنسبة les courses 60 درهم، وبالنسبة لهدى 50 درهم. donc دابا غادي ندوز باش ناخذ المصروف. donc تلقائيا راه داكشي اللي غيبقى ليا في les enveloppes هو بالضبط اللي قيدت في la liste. donc بقات ليا 50 درهم في transport، 60 درهم في les courses، و 50 درهم في l'enveloppe ديال هدى. وهذا هو مصروف السيمانة الرابعة ديال افريل اللي هو 160 درهم. غادي نرجع هنا لل rollover حتى عندي شي صرف. donc نجمعو، donc كنجمع 20 درهم حيت صراحة 10 دراهمات هكا ما كنحتاجهمش. donc ما كاين لاش يبقاو عندي هنايا. donc كيف ما قلنا هذا المصروف ديال السيمانة الرابعة ديال افريل اللي هو 160 درهم. donc هذا هو المبلغ اللي غندير في بسطامي، وغادي نصرف منه ان شاء الله هاد السيمانة كاملة حتى الاخر ديال الشهر. غادي نديرو في بسطامي. صراحة بهاد الطريقة هذه كنهز معايا الفلوس اللي غادي يكفاوني في السيمانة كاملة ونقدر نشيط منهم، احسن ما انني نبقى كل مرة مثلا نهز مثلا كل مرة ندير 200 درهم في بسطامي ونخسرها وما نضبطش المصاريف ديالي. صراحة ملي كتبقاو كل مرة تهزوا ما كتعرفوش راسكم اشنو هزيتو اشنو خسرتو شحال باقي. ماشي بحال هكا ملي كتقسموا على السيمانات كتجيكم ساهله كتحكموا فيها. وهنا وصلنا لنهاية الفيديو، نتمنى نشوفكم بخير والسلام عليكم.